بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم وحلقة جديدة. وامبارح الأهلي تعادل مع الزمالك 1-1، وقامت الأفراح والليالي الملاح عند الناحية التانية، عند ست الكل. والناحية التانية عند المارد الأحمر زعل وحزن وشجن نتيجة التعادل دي. انت طبعا اكيد احنا كلنا متضايقين من كولر، واكيد كلنا متضايقين من اللعيبه، واكيد كلنا متضايقين من كل الكلام. هنتكلم طبعا عن الكلام ده اكيد، وهنتكلم عن تصريحات كولر، وهنتكلم عن الشخصيه المفقوده، وهنتكلم عن الجمدان، وهنتكلم عن جمهور الزمالك. ومعايا حته يعني عملت لك النهارده ميني سكرينات هيخه كده، عامل لك حاجه كده، جايب لك حاجه كده لازم تبقى موجوده طبعا، يعني كان لازم اجيبها يعني. ففي كلام كتير هنتكلم عليه النهارده على النادي الاهلي. صلى على النبي عليه الصلاة والسلام ونبدأ حلقتنا، وبشكركم على دعمكم الكبير حلقة امبارح، وثقة الناس فيا الحمد لله انها بتتفرج عليا. و... وده برضو رد على اي حد هو شايف ان اسلام مهدي انت بتهزر، انت بتضحك، انت بتعمل، انت مش فاهم، انت فاهم. لا الحمد لله فاهمين، والحمد لله جامدين، والحمد لله ثقة الناس فيا انها تيجي تتفرج علينا بعد الماتش دي عندي كبيرة قوي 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 قوي. ايا كان انت شايفني ايه، يكفي ان انت بتدور عليا اول ما الماتش يخلص. ده شرف ليا يعني، اوعى تفتكر ان برضه زي ما بقول لك جماليه، لا ده شرف ليا ان انتوا بتتفرجوا عليا يعني. والحمد لله دماغنا احسن من ناس كتير قوي والله العظيم، ودماغك انت كمشاهد احسن من ناس كتير واحسن مني كمان، يعني لازم تقتنع بده. حلقه النهارده يا جماعه عندنا يا جماعه زي ما بقول لك اتعادلنا امبارح، بس أنا فرحان. ليه يا اسلام سعيد كده وفاشخ بقك ليه كده؟ اقول لك على فرحان ليه. اعوذ لك ايه. اقول لك ليه فرحان ليه، اقول لك ليه. لان انا لسه الحمد لله بفقد شخصيتي في الملعب، لكن لسه ما فقدتش قيمتي. يعني يا سلم طلعت تقول ايه؟ اقول لك حالا. فقدت الشخصيه في الملعب قدام الزمالك اخر اربع خمس ماتشات كمان. انا مش هقول لك اخر اربع ماتشات، ده احنا ماتش الكاس اللي كسبناه وبرضه كنت شكلنا من في الملعب مش حلو. قلت لك من ماتش القاضيه، فاكر؟ قلت لك انا كان ماتش سيجار رايح جاي، بس برضه كان عندي احسن من كده. الزمالك بقى له فتره مؤخرا بينزل قدامك مقطع بطاقته، لاسع لباسه بسجاره. هو بالنسبه له انا نازل بياعها، نازل لك بكيس كله، ماسك كيس نفخه كده وحطه على مناخيره، انا بياعها. انا نازل مش شايف حاجه، انا بص انا دماغي دي مهويه ومطريه، انا قاطع طور، انا نازل هلعب وخلاص، اخسر ما يعني المشكله. ابتدوا يحسوا بالقيمه، ابتدوا يحسوا ان انا لو خسرت عادي، صباح الفل الجمهور كده كده ايه، ما انا بخسر من الانديه العاديه، فلو خسرت من الاهلي صباح الفل مش هزعل، فانزل العب. فكره صايعه في منتهى الذكاء، وده ممكن يكون واصل كل لعيبه. انا بيعها ليه؟ لان الزمالك هيلاعب زد الماتش جاي، اراهنك والله ممكن تلاقيه تعادل، ممكن تلاقيه خسر، لكن ماتش الاهلي ده بالنسبه له عامل زي ماتش الاهلي قدام بيراميدز، بيراميدز لما يجي لك كده فاهم، الهلال السوداني. ما فقدتش قيمتي. طب يعني ايه؟ ما فقدتش قيمتي ان انا الفرحه اللي شفتها على جمهور الزمالك يا جماعه امبارح. لا يا اسطى، انت الكونفدراليه ما فرحتش كده. انت دوري الابطال لو خدته فعلا انت مش هتفرح الفرحه دي لتعادل معايا. طبعا عند في حد بديل، هتلاقي حد بديل طالع، عارف انت البورصه بتديله بالشبشب، فتلاقي اديله لسه بيلعب، هو ضايع ومحطط عليه ومالوش لازمه، لكن انا ديلي بلعب فاهم، كبريائي لا يسمح لي ان ديلي يفضل يلعب. يقول لك ايه؟ ما احنا يا انتوا قبل كده كنتوا بتفرحوا لما كنتوا بتتعادلوا معانا. قاعد اتفرج على العيال دي واسمعها والله. بنفرح لما نتعادل معاك حاجه، وبنفرح لما احنا مثلا جون تعادل يجي في توقيت مهم وفي توقيت في اخر المباراه، ده حاجه. واكيد طبعا التعادل حقك انك تفرح، انا ما قلتش انك حقك انك ما تفرحش خالص، حقك طبعا انك تفرح خصوصا بالمواقف دي. بس ما تجيش تقول لي انت قبل كده تعادلتوا فانت فرحت، لا انتوا فرحتكم كانت مبالغ فيها. احنا فرحنا وقت الجون، وقتها ما كانش فيه ميديا، ها، وقتها ما كانش فيه ميديا ان انا افرح بجون تعادل فيك. ووقتها ما كانش الفرحه والمجله طالعه والناس والبيتجات طالعه زي ما هوريك دلوقتي. الفرحه اللي انتوا فيها، الفرحه اللي طالعين يا جماعه والله العظيم وشهم منور، لا مش وشهم منور، لا في فرق. وشهم مورد يعني، وشهم عارف انت، وشهم من عارف من حمره الخجل. تحس ان بنوته ليله دخلتها خدودها حمراء لانها لسه اول مره يا بيبي، فبالراحه عليها، احنا كنا اصحاب لكن فاهم الخدود محمره، طالعين كده بقى اللي هو يا زمالك انت ايه ده، انا الزمالك يا لهوي. ليه بقى؟ تقول له ليه؟ يقول لك يا ابن المليارات، ده انت نادي مليارات وانا نادي جنيهات، ده انت معاك فلوس قد كده ولا ماشي كده. هو كلامه منطقي. ليه؟ لان انا كنت قلت لكم قبلها بيوم ايه، قلت لكم يا جماعه النادي لازم يتحط عليه، لازم تكسبوا اربعه. مهلهل والله العظيم عنده مشاكل، فطبيعي ان هم يفرحوا الفرحه دي. فعرفت قيمتي ان انا لسه الحمد لله والشكر بتعادل وبطلع زعلان عشان كمان فلوس وجايب وشاري وبتاع. طبعا استقراري مهم ان انا احط على كل الانديه، بس أنا ساعات بتعادل مع الجونه، ساعات بتعادل مع الاسماعيلي، لا الاسماعيلي بحط عليه على طول، بتعادل مع بيراميدز ابن امبارح بس ده برضه معاه فلوس زيي، بتعادل مع انديه ما معاش فلوس، ده وارد يحصل يعني، عادي جدا وارد انه يحصل.
فاذا زي ما اقول لك الزمالك هيتعامل المعامله دي، ان انا عادي بتعادل مع كل الانديه بقى. بتعادل مع بتروجيت وبتعادل مع انبي وبتعادل مع زد وبتعادل مع البنك الاهلي وبخسر منهم. فلو تعادلت معاك فده قشطه بالنسبه لك انت، يفرحك، انما انا يزعلني. احنا زعلانين امبارح يا جماعه مش على ان احنا اتعادلنا وخسرنا نقاط فقط. احنا زعلانين يا جماعه زي اللي انا قلت لكم قبلها بيوم، ايه الحلقه اللي بعد قبل حلقه امبارح ماتش الاهلي والزمالك. شوف الحلقه اللي قبلها بتاعت ليله المباراه، شوف عنوانها، شوف عنوانها عشان هربطه لك بتصريح كولر دلوقتي، وهنرجع تاني طبعا للشلق اللي احنا معاهم في الدوري دول، الشلق يعني شويه العيال الشلق اللي احنا معاه يفضلوا ما تسمعش صوتهم، ما تشوفهمش في كومنتات اليوتيوب، ما تشوفهمش في اي حته في الدنيا. اول بس ما الاهلي او مش الاهلي يخسر، التعادلات بالنسبه لهم حتى مع الاهلي زي كده، يا لا لا لا. ايوه يا اسلام يا مهدي غطيها، يستخبى زي الفار، يستخبى زي النتايه يوم دخلته، او ما يظهرش بقى الا لو ايه، اثبت ان هو شريف. ايوه انا اهو، غطيها يا اسلام خليها تاكلك. سيبك من دي. الحلقه بقول لك كان اسمها ايه وعنوانها ايه؟ شوف العنوان بتاعها، انا اقول اهو، قلت لك مباراه عوده الثقه. مباراة الثقة في ماتشات الأهلي والزمالك. العمق هتلاقيه عندنا، التكتيك عندنا، الفهم عندنا، الضحك عندنا، كل حاجة جميلة هنا في القناة مش بإيدي والله، لأن احنا بقول لك احنا فاهمين ده ايه، احنا اصحاب بلدنا، احنا فاهمين الدنيا ماشية، دي بلدنا وده نادينا، فاهمين الأمور تدار ازاي في ماتشات أهلي وزمالك، عاصرنا أجيال نعلم ما هي قيمة الأهلي. قلت لك عودة الثقة، ايه اللي حصل؟ مصر كلها امبارح باعلاميينها اللي احنا ترند رقم واحد عليهم، بيوتيوبر اللي احنا ترند رقم واحد عليهم، بزملكاوي، باي حد، الحمد لله والشكر لله. يعني الحمد لله دي والله يعني هي خبره، بس بتوالي خبره. الوحيد اللي كلمكم عن ان حته الثقه دي مصر كلها طلعت تتكلم فيها، ثقه الحاله النفسيه. اه طب خد التصريح ده، الله عليك يا اسلام. بص كولر اهو، كنت تصريح قدامي انا جايب لك اهو. كولر: من الوارد أن الأهلي عانى نفسيا قدام الزمالك. ما مين اللي قالها؟ العبد لله. ما تقعدني جنب كولر، أكيد أنا أحسن من كابتن سامي قمصان شور، لأن أنا لو واقف مكان كابتن سامي قمصان والله هقلع ملط للاعيبة زي جوزيه ما عملها. اكتب جوزيه يخلع ملابسه في مباراة حرس الحدود. شوف جوزيه عمل ايه في الحكام، قلع لهم، قلع الجاكيت ولا القميص. عارف لو مثلا الماتش ده كانش مذاع مثلا او ماتش في الدرجه الثابته، كان جوزيه ممكن مشي اللي هو البوكسر بتاع كريستيانو اللي هو سي ار 7 عشان هو برتغالي، كان هتلاقيه لابسه. انا لو وقفت على الدكه يا لختي. اه والله يا ابني احنا احسن من ناس كتير والله. انت نفسك ليه واضحين. كولر قال لك ان الاهلي عانى نفسيا، انا بقول لك انا لو واقف اللعبه دي اقلع لها، هقلع التيشيرت مثلا وارميه في وش لاعب، على الاقل لو مش هبالغ المبالغه دي، قول له ارجعوا، ارجعوا، راجل، العب بقلب، لم اللعبه، مالكوا يا جماعه، فوق يا جماعه، العبوا رجاله، امسك كرة واستحوذ وخليك ذكر. في ايه ده؟ غير اللي كانوا هكون شاطر في اوضه الملابس يعني، مش مدربين والناس قاعده كلها عشان الصحاب والعلاقه، وما ينفعش، وبنسهر مع بعض وبنتكلم مع بعض وبنضحك مع بعض، في المعسكرات بنسافر مع بعض، فالود ساعات بيفقدك الحاجات دي. الود والحب اللي في الجهاز الفني بيفقدك، انك مفيش شخصيه لا من كابتن ولا من مدرب ولا من مساعد مدرب ولا من مدير كوره. لسه محمد شوقي جديد، مش هندوس اكيد على محمد شوقي خالص، تركب محمد شوقي، لكن يا محمد شوقي انت ليك رساله دي اللعبه دي بالشبشب. قول لهم ارجالوا ما تهزرش مع النهارده، شافك واقف مع علاء حمزه والجون التاني مخلوف والدنيا ضحك برضه. يعني ايه اسام؟ انت عايزه ايه؟ عايزه ما يعبرش حد، عايز مدير الكره يقعد اللعيبه تخاف تسلم عليه، عايز اشوف زي سيد عبد الحفيظ ما عادي، ما عنديش حته ان انا هزر، بيبقى في الحدود وفين وفين، تدي على العين. المهم نرجع تصريح كولر. فالاهلي على نفسيا، طب ما في جامد ممكن تستعين بيه، يقول لك قبل الماتش وقول للعيبه يا جماعه انتوا جبنه، والماتشات قدام الزمالك بقى هو مقطع بطاقته فهو فائد، وانت بتبقى تنزل خايف منه ان انت بتتعامل ان انت من التجمع وهو فاهم جاي من تحت الكوبري، بقول لك بكيس الكل. عارف انت لما مثلا انت مثلا توتي بيتخانق مع عبده الضبع، فعبده الضبع دون هو انا مقطع ده مش بقى على الدنيا، فلو قال لك هات الموبايل تقول له اتفضل يا باشا اهو، فاهم يعني اتفضل معايا 200 جنيه لو عايزهم خدهم، انت فاهم انت هو زي التعامل كده. فلعيبه الاهلي نازله بتتعامل بفرفره، انا اسف ما تزعلش مني، عكس لعيبه الزمالك كان نازل بياعها، احسن مين هيزعل يعني؟ جمهور الزمالك هيزعل؟ ما هو طول عمره زعلان، يعني متنيل يزعل يعني، مثلا عبد الله السعيد شاغل باله بجمهور الزمالك. زيزو مثلا موزاليلهم وقاعدين يندهوه قاعد يسقف لهم، فاقول لك ده إيه الناس الجامده قوي دي، صباح الورد على عيونكم، ايوه، فمش فارقه معاهم. هنخسر من ايمن عبد العزيز، ما طول عمره ايمن عبد العزيز عيوط وبينسحب،
بزيرو انا لسه جاي ولسه انا بيز واحد مش بزيرين مش بزيرو، لا انا لسه مش فارقه معايا الدنيا، تعدي معايا عادي. هيخسر الدوري عادي كمان، يطلع من الكونفدراليه صباح الفل، ما في مشاكل وما فيش فلوس. فالناس هناك بايعاها. انت لا، نفسيا انت كنت واقع. وده اللي هنكمل كلام عليه. وفي الاخر قال لك ايه؟ ونحتاج روشته للفوز 5 او 6. دي ايه دي؟ يعني ايه دي بجد؟ ده المفروض سجع ده، يعني المفروض ده يقولها لي مين؟ دي المفروض يقولها الواد لوشا، فاهم؟ يقول لك تعالى لي شارع، بيقول لك ونحتاج روشته للفوز 5 او 6. فاهم؟ ما ينفعش. ما ينفعش نكسب 5 او 6 صح؟ ما موسيماني عملها اللي صدروه للناس، ما عملها قبل كده. مش موسيماني عملها ولا ما عملهاش؟ عملها طبعا. كسبنا 5 عادي يعني، وكسبنا 6. فاهم؟ اديك الجاكيتة. لا عادي تكسب 5 و6، مفيش حاجة يا مستر بتنجانة. مفيش حاجة يا ميكانيكي. مفيش حاجة يا مدرب ما بتعرفش تجهز. مفيش حاجة يا مدرب مش طايق نفسك ولا طايق حد ولا ليك معاون مصري. العيب مش عليك، العيب على الإدارة اللي مش عايزة تحط واحد ذكر. العيب على الإدارة اللي لسه عاملة خلافات ونزاعات. في خبر طلع كده ان في حد مشي من النادي الاهلي، يا رب يكون صح عشان ده يفرحني قوي. النزاعات والصراعات والكراهيه والحب، وطاهر ابو زيد ما ندخلوش، وفلان الفلاني ما نحبوش. طب طاهر عمل ايه؟ طاهر اقل المجلس وشال المجلس عشان دخل حرب. طب من الاول كانت ليه القصه دي؟ ما نقرب الدنيا. طب ما نشوف القدامى، طب ما نشوف مدير كوره، طب ما نشوف علاء ميهوب، طب نشوف ما حد كبير شويه. طب ما محمد شوقي كنا نحطه في الجهاز الفني افضل، نستفيد من الحته. لا، وقال محمد شوقي تعالى، قالوا له اصل انا كنت مرشح يبقى في الجهاز الفني بس هو جه مدير كوره، بس انا كنت مرشح مين؟ الشنج. وانت في الجمدان ده خلاص عديناه يعني، الحمد لله ترند رقم 1 في مصر، فخلاص انا عدينا الجمدان ده. ونركب كده محمد شوقي هو محتاج يقعد في الجهاز الفني، يبقى لازم يبقى موجود مدرب، مساعد مدرب يزعق وبتاع. لكن هو دلوقتي بقى مدير كوره ما يقدرش يدي تعليمات فنيه. لكن انا انبسطت ان محمد شوقي مسك مدير كوره، لانه كان شخص لازم يبقى موجود في الجهاز الفني. بس انا كانت وجهه نظري في شوقي ايه؟ مش بس فني. قلت لك محمد شوقي شخصيه. هات فيديوهات اللي كنت بتكلم فيها عن محمد شوقي. فالشخصيه هم خدوا مني المعلومه ان شوقي شخصيه. طب ما نحطه في اداره الكوره يبقى مدير الكوره. ممكن كنت اشرح محمد رمضان، لكن هنا اسلام مهدي في دماغ. فما فيش حد، ما فيش خوف. مفيش حد خايف من حد. مفيش حد بيزعق. مدرب بطيخه. طب كولر غلط في ايه امبارح؟ لسه هنرجع طبعا معايا النهارده سكرينات هوريك جميله قوي هتعجبك قوي والله. كولر يا جماعه، لما انا كنت عامل حلقه اسمه ميكانيكي، عملت الميكانيكي لازم يمشي. ولما قلت لكم قبل كده كولر انا ما بحبوش، قلت لكم انه مدرب متوسط، لا مدرب ضايع ولا مدرب جامد. والايام دي بيثبت انه مدرب ضايع اكتر منه كمان جامد. كولر بدأ بتشكيل يبقى فيه كوكا، والناس كلها طلعت بعد الماتش قالت لك الدبيس ما لعبش ليه. طب ما خلاص يا جماعه، ما انت يا جماعه ما انتوا الست الواحد بيبص لنا والله بصه كده. في بعض الناس كده برضه بيبصوا لنا بصه ان احنا لا بنفهم وكوميديين، واحنا بس بتوع الضحك والضحكويه. يا جماعه احنا اجمد من اي حد والله في الكوره. احنا قلنا امبارح الدبيس يلعب. عمال اقولها طول الحلقه، الحاجات دي كلها بتحصل. الناس كلها اتكلمت على حاله الفرقه والثقه اللي عبد الله اتكلم فيها من زمان. اتكلمت على ان كولر من ماتش الترجي بتاع مصر وبطوله افريقيا اللي فاتت يمشي. والله العظيم قلت كده، قلت مدرب تعبان وكسبنا البطوله كده. طلع ناس امبارح عتاوله كانوا تقال في المدرجات قالوا نفس الكلام. يا جماعه بعد قد ايه بقى؟ بعد سنه. طب ما في العبد الله قالها لك من سنه، ليه ما بتسمعوش كلامي؟ لا اسلام انت بتهزر، ده انت بتاع ضحك. اسلام انت، اسلام ده بيضحكنا قوي. كان برضه حد زعلني وقال لي اسلام ده مش عارف ممكن ينافس رضا عبد العال. انافس الا نفسه خليها تاكلكم. لكن دي دماغ كوره والله. هي بس جايه من هزار، انا مدخل دي في دي. بس الحمد لله الواحد دماغه الحمد لله توزن بدل وحظاظات، توزن علاقات بتوصل ناس في قنوات. الحمد لله والشكر لله. كلكم بتتكلموا على الدبيس امبارح، ما الدبيس قلنا يلعب. قلت ان محمد هاني يلعب، الناس قالت اكرم، الناس قالت طب فين محمد هاني؟ على الاقل بيزيد شويه بيعمل اي حاجه قدام. واللي عمله اكرم في الجانب الدفاعي اللي عبد الله مش عارف عمل فيه ان هو كان بيضغط، كان ممكن محمد هاني يعمل كده وهو عنده خبرات. قالوا كده. طب بجد انت دلوقتي تتضايقوا ليه؟ احنا قلنا كل التشكيله بقيتها صح الحمد لله والشكر لله. طبعا في لعيبه ما كانتش موفقه، ده خلاص، ده قدرنا. ده قدرنا ان احنا نشوف لعيبه كده. كولر ادارته بقى للمباراه، مدرب اثناء المباراه. عارف احمد حلمي في فيلم الناظر، لما طلع بالعربيه كده قام وقع منه القصب، فالراجل بتاع الفور باي فور فارم قال له يا حيوان يا جزمه يا ابن هو ده كولر، ببقى شايفه كده في الماتش واقف. كابتن سامي قمصان واقف بره الدنيا يجيب اللعيبه. ايه لعيبه ايه يا جماعه؟ اخباركم ايه؟ كله تمام؟ شدوا يا شباب. بجد بجد شدوا بجد. فواحد يقول له شد يا جدع انت يا جدع. مفيش حميه، مفيش حد واقف. مدرب واقف ما بيعملش حاجه بقى اثناء المباراه. يعني المشجع بيبقى متنحرر عنه وعن الجهاز الفني بالكامل.
المدرج المشجع بتاع المدرج لو نزل هيعرف يدير الماتش عنهم، حتى اللعيبه اللي على الدكه مفيش حميه كده زي لعيبه الزمالك واقفه وعايزه حاجه تحصل. الجول لما جه كله بيجي، احلى حاجه في الزمالك لما بقى يجيب فينا جوان تلاقيهم بيجروا في كذا حته، تلاقي اتنين بيجروا ناحيه الكورنر، ثلاثه راحوا للجمهور، ثلاثه بيجروا على اللي جاب الجون، اللي جاب الجون بيجري على الشناوي، الشناوي قاعد يشوف ايده فين جوه، ايد الشناوي بتبقى كده في الماتشات فهو بيدور عليها، اول ما يجي الجون يعمل ايه طلعت اهي، يبقى تلاقي مثلا شيكابالا قاعد بيحتفل، تلاقي بيزيرو بيجري، تلاقي ايمن عبد العزيز بيعيط مع سيد عبد الحفيظ، تلاقي ده مش عارف بيعمل ايه، تلاقيهم كلهم هاج، تلاقي الملعب كله تتقمص شخصيه ناصر منسي، كله بقى الحاله الجمهور بعد الماتش عاشوا حاله، عشان هم عارفين قيمه الايه طبعا ما بيلعبوا مدريد، لكن احنا البشوات، احنا بتوع التجمع. عارف انت لما يكون مثلا ايه ماتش بين نجيب ساويرس وابو هشيمه مثلا، وبيلعبوا مثلا مين، بيلعبوا مثلا رجل اعمال اقل، بس بيلعبوا مثلا تاجر بطيخ، فهم ايه احنا لازم نتقل، الراجل بيشقى وبيعرق اهو بيعد البطيخ عشان يكسب من عرق جبينه، البشوات قاعده. ما ينفعش ان انا اتحرك وانا اتهز واقوم احمس اللعيبه كلاعب بره، مش دوري، مش دوري، عندي انستجرام مش فاضيله، وعندي صحوبيه وصداقه ما اقدرش اوجه حد. ليه؟ لان الملعب اصلا ما فيهوش كابتن، فهوجه ليه انا؟ يعني مصطفى شوبير يقوم يوجه، السوليه يزعل ورامي يزعل والشناوي يديله مليون جنيه، يقول لمحمد رمضان كابتن محمد الشناوي ابن شوبير انا لا بطيء باباه ولا بطيئه، مليون جنيه عشان اموجه، مين هيوجه يعني؟ هو في كابتن؟ لا كابتن ولا قائد في الملعب، ولا واحد بيشد اللعيبه، ولا واحد عنده غيره وحماس، ولا واحد عنده اي حاجه بتتقدم، ومدرب في الماتش اثناء سير المباراه. إيه اللي عمله كولر في المباراه يدل ان هو مدرب كويس، يا عالم يا فقيعه، يا اللي كنتوا زمان بتقولوا ايه اصل كولر ده والله العظيم هنندم عليه بعد ما يمشي، حاضر هندم عليه، الخطيب هيمشي هنندم عليه، حسن حمدي هيمشي هنندم عليه، ابو تريكه هيمشي هنندم عليه. يا انت بتعلمش يالا ان النادي الاهلي ما بيقفش على حد ولا هيقف على حد، ولا لا هنندم على حد، ما نندمش على حد، احنا بنشكر كل اللي بيأدي للنادي الاهلي، شكرا تحياتنا، فاكرين جوزيه بالخير، حسن حمدي بالخير، تريكا بالخير، صالح سليم بالخير، وكابتن الخطيب اكيد هنفتكره بالخير، وهنفتكر السيء، كل الناس اللي بيلعبوا كله بيبقى ليه مواقف، كله بيبقى ليه مواقف ممكن تضايقك، مفيش هندم على حد. فكولر الناس كانت بتطلع بتقول انه مدرب كويس، لا مش مدرب كويس يا جماعه، اثناء المباراه بيعمل ايه؟ ايه اللي بيغيره في الملعب؟ ولا حاجه. تغييراته منزل امبارح بقى الدبيس وينج. الدبيس اول ما بينزل وينج دي والله العظيم ببقى متضايق، والله العظيم بيصعب عليا والله العظيم كتير قوي ناس، اصل كولر مش مقتنع بيلا وينج، طز في كولر ايه يعني كولر مقتنع بيه وينج اه. فاحنا قاعدين بقى تلامذه عمالين نتعلم منه، نتعلم من كولر اه تلامذه اه، انت بس هو مدرب، انت مشجع، قول رايك كده، قول رايك، قول رايك، يا دي يا بيد يا اللي بتفهم، انت ما بتعملش حاجه، يلا انت متزملك، يلا انت متاهلل، يلا انت مالكش، لا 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 لا, لا اللي عليك انت الريتش يا اختي عليه على الريتش عليه. يا دي المعلومه صح، الدبيس ما يلعبش وينج، لا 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 لا، ياض مفيش حاجه اسمها الوينج يدافع يبقى دوره ان هو دفاعي فكده حلو، لا لا انت ما بتفهمش. ياض والله العظيم ما في حاجه اسمها كده، والله العظيم ان ما فيش لعيبه باكات بترفع ما بترفعش عرضيات ودورها كده، لا بس بيدافعوا حلوه قوي. ياض والله العظيم ما بيدافعوش حلو ولا بيهاجموا حلوه قوي. طب يا اسطى حرام عليك، اللعيبه عندك ضايعه مفيش كابتن، لا انت متغاظ. يا اسطى الشناوي ضايع، لا انت يا اسطى كل المدرب تعبان، بس يا هبيد انت زغرط لي اول بس ما نتكلم على حد جوه، هنا تتعلم الدروس، بس تاخد درس وتمشي، قول الواد ده خلاص قال، اسمع كلامه المجنون وارميه، هتلاقي كل الناس بتقوله بعدين. كولر مدرب، هو بالنسبه له ما عندوش حاجه يعملها غير ان انا بحاول ادافع، حتى امبارح من تصريحاته قال لك احنا دافع، احنا فريق بندافع كويس ما بتدخلش فينا جوان كتير يعني ايه يا اسطى ما بيجيش فيها جوان كتير؟ دي زي الوينج المفروض يدافع وزي الدبيس وينج، ده حتى قبل كده كان بيلعب الدبيس وينج رايت في ماتش السد ابيجان. بيلعب وينج رايت، طب لعبوا وينج عادي خلاص هنصدقها وانتوا خلاص محللين جامدين، طب لعبوا وينج ليفت عشان يلعب على رجليه، طيب عشان يلعب على الليفت، ده انت بتلبسنا الليفت. كولر فاشل لازم يمشي، لعيبه لازم تمشي من النادي الاهلي يا جماعه الحميه. بص يا كابتن محمود الخطيب، بص يا كابتن حوده، لازم يا كابتن حوده تنزل تقعد مع اللعبه دي وكفايه، طب انت اجازه ربنا يشفيك. طب اجيب مين؟ محمد رمضان قال للعيبه سكيني، قال لهم اطلعوا ما تحيوش الجمهور، فاللعيبه كلها بتحبه وهو بيحبهم، والعلاقات اهم حاجه دلوقتي، فاكيد مفيش عندي شخصيه في الملعب، لا كابتن ولا لاعب، ولا عندي روح ولا عندي اي حاجه، عمال اغير في مديرين كوره، اول مره تحصل في تاريخ النادي الاهلي انك في اقل من سنتين مغير ثلاثه، عمالين نشوف الدكه بيقعد عليها سيد، ثم بيقعد عليها خالد، ثم بيقعد عليها رمضان، ثم بيقعد عليها شوقي، ثم يجي يقعد عليها كابتن علاء، ثم يجي يقعد عليها كابتن محمد، ثم كابتن هيخافوا من مين؟
عندي لعيبه في الفرقه يا جماعه لازم تمشي من الفرقه. محمد الشناوي لازم يمشي من الفرقه. اسمع. رامي ربيعه لازم يبطل كوره. كوكا لازم يطلع اعاره. محمد هاني كفايه عليه كده. اكرم توفيق كفايه عليه كده، ما عندهمش فنيات. اسمع اللي بقول لك عليه. نص الملعب مروان عطيه يكمل، واحمد رضا لسه يكمل، وامام عاشور طبعا يكمل. السوليه خلاص يا سوليه موسم كمان وريح. دماء جديده. لازم حسين الشحات يمشي من النادي الاهلي زي ما مشيت كهربا، لانه غير مفيد. واللي مقعده حته انه ضحى، واللي ضحى لاجل وطنه. ما احنا كده مش هينفع يا جماعه نفضل مقعدين حسين الشحات عشان قبل كده جبناه من العين وضحى عشاننا. واهلاوي ويحب النادي الاهلي من صغره. ما ينفعش، وحش يمشي. طاهر يمشي لان هو بيلعب حلو يعني. طاهر طول عمره وحش. الموسم اللي بدأ اون فاير اتصاب، فده في حاجه غلط في حياته. يمشي. مشي. مشي ندفد قاعد بيعمل ايه عشان وصل؟ عشان انتوا حسام غالي بيديكوا على عينيكوا وخايف منكم ما بيحضرلكوش حفلاته في سر غريب. حلوا. هدوا. اسلام احنا ما خسرناش حاجه. هتخسر. ما خسرناش دوري. هتخسر. طب حتى لو كسبنا اكسب يا حبيبي. انا الاهلي بكسب اي حاجه. انا عايز العب كوره. شخصيتي ترجع. كباتني يرجعوا. جهازي الفني يبقى كله عتاوله. مش عيد اللي كنا بنقوله على طول ان انزل ماتشات الزمالك يبقى ده منظري. لا عيب. ان اصلا انت على فكره انت وحش. انت مش حلو. يعني ايه؟ يعني انت لسه مش فاهم. هو الاهلي بس مش شخصيته في ماتش الزمالك. الاهلي شخصيته بقت كده قدام كل الفرق، لان في جامد قال لك ايه؟ اي فريق هيهاجمك هيعمل ايه؟ هيسجل فيك. طب اي فريق في الدقيقة 90 بقى هو اللي يعمل ايه؟ لو انت متابع هتعرف هيسجل فيك جول. الاهلي كان بيبقى متعادل بيلعب اون فاير نقول بلس 90 الجون واحنا مغمضين، لكن دلوقتي بقت الفرق تسجل فينا في الدقيقة. بعد الدقيقة 70 و80 بقى يجي فينا جوال. لا لا لا. يبقى في جامد قالها لك من الاول، مش مستني اقولها في ماتش الزمالك. انت عندك لعيبة كلها لعيبة بتتمرقع. لعيبة كلها ما بتغيرش على النادي. لعيبه باصه لبعض. لعيبه عايزه فلوس. بيجيبوا بطولات عشان اسم الاهلي. والله ادائنا وحش والقاره هلافيت. من شمالها لجنوبها لغربها لوسطها ما في دكر بيصرف زي الاهلي. فطبيعي بالصرف اللي انت بتاخده وبخوف الفرق منك وان ما حدش قادر يعمل تدعيمات زيك، فانت بتنزل تفلقهم مش عشان انت جامد، عشان انت عادي. فهم بيبقوا خايفين منك. الترجي رحت اتعادلت مع جيت هنا قفلت جبت جون في الدقيقه 3. نمت عليه طول المباراه وكنت سيء جدا. ولو الترجي كان عنده اتنين لعيبه كويسين او عنده البلايلي كان كسبك. كل الفرق ممكن تكسبك وبقيت مستباح دفاعيا. هل ده خط دفاع يرضي ربنا؟ هل هفضل اعاني من ان انا باكاتي سيئه كده؟ هل هفضل اعاني من ان مروان ما بيطلعش ولا بيزيد؟ هل هفضل اعاني من ان عندي امام عاشور بس واللي جاي هو بن شرقي اللي يلعبوا مع بعض؟ خلاص نجيب لعيبه الزمالك يا جماعه، ده هم الناس جامده قوي بتطلع لعيبه جامده كده. نجيب منهم يا جماعه اللعيبه، لان احنا كل شويه بناخد منهم اللعيبه اللي فايقه في الفرقه لعيبه الزمالك. حارس تعبان. امبارح ما خدتش بالي من الجون وقيمت محمد الشناوي خمسه. محمد الشناوي ده نيله ضايع. تقييمه اتنين للكره الانفراد اللي شالها واي عبه. حتى ما جاش حاجات كتير والله العظيم عليه يعني، بس يلا معلش. الشناوي مش عارف يمد ايديه. داري بيقول لك يحط رجليه كان يحط رجليه. يعني الشناوي ما بيمدش ايديه وداري ما بيحطش رجليه. اعوصه لك ايه؟ يعني ايه؟ يحط رجليه. ما يحط رجليه ويمد رجليه. بس انا قلت في الحته دي انه داري لو حط رجليه وكان خايف انها تدخل جون شيلها يا سيدي. محمد الشناوي مد ايدك. ما عنديش ايد شباب، ما عنديش. رامي ربيعه فين من الاول يضغط على ناصر منسي؟ ما بضغطش انا، بنقد الجمهور بس واللي مش عايز يتفرج عليها لحد ما بطل كوره. الله يخرب بيت الغرور. يا ريتكم مستواكم عدل وبتتكلموا كده لعيبه ضايعه. فين اكرم توفيق اللي كان رايح بعدين قام رجع كده قال لك ايه ده؟ اوف اح. يعني الكوره بالنسبه لاكرم دي الجون كان اوف اح. شاف زيزو بيجري قال لك اوف اح ده زيزو جري. فين الدفاع؟ فين حسين؟ فين ولاد؟ فين شرقي؟ فين محمد؟ فين علي معلول؟ فين عمر كمال؟ انا كل حلقه اسال عليه. عمر كمال ده مخطوف. ماشي فين؟ لعيبه لا شخصيه. لعيبه فنيا وحشه. خلي بالك احنا قلنا الاهلي فاق الفتره اللي فاتت بناء على مستوى الزمالك، انما الاهلي كان عادي. ماتش مودرن فيوتشر كان عادي. بكلمك على اخر اربع ماتشات مودرن فيوتشر كان عادي. ماتش بتروجيت كان عادي. ماتش المحله كان عادي. ماتش الاسماعيلي عين الاسماعيلي ده بياخد على اي حد بيعدي يكسبه اصلا، فاهم؟ عادي. لكن لما بتحتك بقى الفرق بتبتدي تعمل حاجه قدامك ومدرب بيطبق حاجه قدامك زي الزمالك امبارح ما نجح انه يعمل حاجه، بيبقى المنظر وحش. كيف تعود الشخصيه؟ لن تعود مع هذا الجيل. لن تعود بما فيش مدير كرة يشكم ويشكم بجد وما يصاحبش اللعيبه ويبقى تنشن صح. لن يعود النادي الاهلي بدكه يوجد بها رجل اوحد، لا يوجد بها مستشارين. لازم الاستشاره والمشوره، المشوره اللي الرسول عليه الصلاه والسلام قال عليها.
مشهوره دي حتى الرسول نفسه قال عليها، دي حاجه جميله. بس طبعا هي الكوره اكيد حاجه مش بعظمه كلام الرسول عليه الصلاه والسلام، لكن حاجه مهمه في حياتنا ان احنا ناخد راي بعض تنجحنا. ما بنستشير مين الاستشاره؟ كابتن سامي. ناس فني زي في اتنين قدام كبار كده كبارة. حط شوقي في الفني، هات مدرب كمان معقولة يبتدي يكلمه يوجهه. اما يلاقي عبط وتعبيط ويلاقي الدنيا فيها عند ويلاقي فيه مشاكل، يا باشا مشي مفيش مشكلة. ما تمشيش تيجي على المدرب على لاعب، لا، يبقى ناس موجودة في الجهاز الفني شايفة وشاهدة. الإدارة الفنية ما تبقاش كده. حراسة مرماية خايفين من محمد الشناوي أحسن. هنفضل نلعب بربيع ونفضل نلعب بالكلام ده؟ انتوا تستاهلوا. منعم طبعا كان لازم يمشي، لكن تخيل منعم كان بفوقان داري وداري فوق اكتر من كده. كان يبقى عندك خط دفاع تمشي باكاتك الضايعه، تمشي. نيدفيد بيعمل ايه في النادي الواسطه؟ الواسطه بيعمل ايه عندنا؟ تقول لي هو ماله؟ ان قيمتك دي تبقى قيمتك مش ذنبي. انك يبقى عندك اصابات فجه بالفجاجه دي، شوف حل. ملفات كتيره هتفضل تتكلم فيها، هرجع لك للقصه دي. بس تعالى بس ناخد تصريحين جمال كده بس ايه لجمهور الزمالك. اولا بص، طريقه الاحتفال انا هجيب لك طبعا طريقه احتفالنا او طريقه احتفال بيج الزمالك الاول. يقول لك تعادل ايجابي في ديربي القاهره. هم هنا بص تحت، انت هتقول لي ايه؟ ما هي كلمه عاديه، لكن بص تحت ايه بقى؟ 47,000 قلب ولايك وكير. يعني لايك وهارت وكير. بص قد ايه 47 ده بس في ايه؟ في ساعه. فالجمهور هنا راضي، صح؟ لانك لو جيت شفت الصوره دي هتلاقي الجمهور هنا ايه؟ نهايه المباراه هتلاقي الكل انجري وناس بتضحك الله، وفي ناس مبسوطه شويه. بس بص، 15,000 او 60,000 سوري اغضبني هتلاقي منهم 40,000 او 50,000. ده الفرق بيننا وبينهم في حته احنا حاسين بيه. فقلت لك انت لسه قيمتك موجوده، وهم طبعا يعني زي ما بقول لك طالعين موردين النهارده، تحس انها حنه خالتهم فرحانين بالتعادل. وانا بقول لك على فكره برضه، شوف احنا بنتريق عليهم ونقول فرحتهم مبالغ فيها كده كده. انا بقول لك من زمان برضه ان احنا دي الناس دي فرحتها كده كده مؤذيه يعني. بيكسبوا انت عارف بيعملوا ايه؟ بيتعادلوا بيعملوا بيكسبوا ضربات جزاء انت بيستنوك تخسر، لان النادي ده فاتح عشانك ومش فاتح عشان يكسب بطوله. هم المره اللي جايه خسروا من زد، هل في قرارات هتحصل ولا هيمشوا بيزيرو؟ صباح الفل، الدنيا ماشيه عندهم. فده الفرق بيننا وبين. لكن برضه يا جماعه جت حته بقى ايه، بص دي جميله قوي. بيقول لك ايه؟ بص بقى، ده مجرد تعادل. ثانيه بس هجيبها لك دلوقتي. ده مجرد تعادل، انها كرة قدم يا ابن المقفوره، مش مستاهله كل ده. تعال نشوف بقى. بص الشعر، بص السجع. بص لما تكون سجعان او خد السجع. بص بيقول لك ايه؟ نحن نعود للحياه في كل مره يظن فيها الجميع ان لا عوده لنا. نحن لا نستسلم للصعوبات. نحن الزمالك. يا ابن الاوفر، شفت تعادل عمل فينا ايه؟ شفت لو انا بس مركز دفاعيا، حتى كل الناس تقول لك اصل هو بيعرف يدافع، ولا بيعرف يدافع والله كولر ولا نيله. ولو هو بيعرف يدافع لعيبته نيله ما عندوش لعبه بتنفذ فكر دفاعي. اصل الوينج بيدافع، ولا الوينج بيدافع يا هبيد. اصل الدبيس وينج، ولا الدبيس وينج يا هبيد. اصل كل المدرب كان يا هبيد، ولا تقول الكلام ده. اسمع المدرس بتاع الكره في مصر اهو العبد لله. نحن لا نحن نعود للحياه في كل مره يظن فيها الجميع ان لا عوده لنا. تعود للحياه بايه؟ لسه مركز ثالث، هخسر الدوري، بلعب كونفدراليه بقى لي سنتين والعبها الثالثه، لسه بلعب من بيراميدز 3 وبتهان من كل الفرق. انا بس مجرد ان انا متعادل، بس انا بلعب الماتش ده زي ما اقول لك بحزق قدام الاهلي، لان انا مقطع بطاقتي مش فارقه معايا، فاديني العب ماتش استمتع بيه. فبيحصل فيا اللي انت ده. فنحن لا نستسلم لصعوبة. عملت ايه؟ انت خدت الدوري؟ لا والله. طب كسبت الاهلي؟ لا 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 والله. لو اكسب الاهلي اقدر اكسب الاهلي بالملايين اللي قدامي، مش هقدر. انا هلفوت. انا طول عمري كده، انا بكسب الاهلي بعمل فرح، طبيعي يعني لازم ابقى فرحان. اوفر. لازم تلاقي الافوار اللي من النوعيه اللي انت ما تفهمش انت عايز ايه يا اسطى. يا اسطى انت، احنا عادي متعادلين. فخليك هادي، خليك برنس شويه. خليك نادي ملكي وفن وهندسه. لا انا فن وهندسه ايه؟ انا في الحاجات دي ضعيف. اول ما اشوف حاجات للاهلي لازم اقوم قالع هدوم واجري زي احمد زكي، احط فانيلا في بقي واجري في الشارع مبلبص. اه طبعا هيبلبص، امال يعمل ايه؟ انتوا اللي خليتوا ان الزمالك يبقى ينزل ماتشاتنا بالشكل ده. ولسه الايام اللي جايه كل ما تلعبوا الزمالك، معرفش التسعه تقريبا اللي هيروحوا الدور الثاني، فهيلعبوا بعض تاني. فهتلاعب الزمالك، فهتنزل بشخصيه الزمالك اللي هو ده كل مره يعملوا معانا كده. فانت اللي هتنزل مرتبك اكتر كل مره. فما بقتش عارف تكسب الزمالك من ماتش الكاس، تكسبش 4 ماتشات بعديها. خسرت في الدوري. اصل احنا عندنا مازيمبي، فلازم نلعب في مازيمبي. فعشان الناس تعرف تلعب في مازيمبي فلازم كلنا ماتش الزمالك نكون غاسلين ايدينا وما نلعبش اللعيبه خالص. تلعب مازيمبي وتكسب البطوله، مبروك. طب والدوري خسرت، مش مشكله عادي. السوبر الافريقي هنزل اعمل زي ما عملت مع اتحاد العاصمه وهتخسر برضه. لا ان شاء الله المره دي بقى اتعلم الدرس. تنزل تخسر ويجي في الجون
وما تعرفش تدافع والبلاس 90 ما بقتش بتاعتك. ماتش الكاس السوبر المصري، اوف اوف اوف، تعالى يا زمالك تعالى لي اللالي، هتعمل ايه ده؟ انا هفرمك واديك علقه كوره واديك بهدله. تكسب بضربات الجزاء. ولولا شيكابالا الله يكرمه، ربنا يكرمه حبيبنا وش السعد، ادانا بطوله. تلعب ماتش الدوري تبقى كسبان وشكلك مش حلو، وبرضه يجي فيك جون تعادل بشكل كوميدي، لانك تمتلك مجموعه من الكوميديانات سواء مدرب او لعيبه، الا من رحم ربي منهم. وعلى استحياء امام عاشور حاليا هو اللي لا يلام. لا يلام حتى لو كان لعب الماتش ده وحش، لا يلام، ده لعب كويس وعمل عليه وراح بفرص وعمال يسدد على المرمى. امتى الشخصيه تعود يا كابتن محمود؟ امتى شخصيتنا ترجع؟ امتى الاهلي شخصيته بتاعت البلاس 90 تبقى موجوده؟ زعلنا من الناس وقمصنا من الناس ولجنا وقصصنا واحزابنا وابناء العاملين في القناه، ابناء عاملين، وفي النادي ابناء عاملين، بقت خلاص مضيعه الهويه بقى، حتى قدامى الاهلي كارهين الموضوع. فين الناس دي نستغلها؟ فين؟ اعلامنا بس جزء منه اللي معاك ويفضل يطبل لكم على الحلوه والمره، انا معاك بطبل لك بس. وقت ما يحبوا يهاجموا، اما بتعملوا حاجه بنقول عليها كويسه الشخصيه ضايعه. انت بتتكلم ان انت سامع احنا ما خسرناش دوري، والله ممكن بعد كل ده نيجي نشوف. انا بقول لك احنا مش هناخد حاجه، بس وارد زي ما بقول لك القاره دي كلها فعلا هلاهيل والله، بس محدش هيسيبك الايام اللي جايه. ممكن تخسر، ممكن تكسب الدوري بعد كل ده، ممكن تكسب افريقيا بعد كل ده، افريقيا صعبه بس ممكن تكسبها. وارد يا عم، بس والله الاهلي مفقد الشخصيه. والاهلي لو كسب بطوله والله ما يكسبها يا جماعه عشان هو فنيا اعلى فريق في القاره ولا في مصر. هيكسبها عشان هو الاهلي اللي بيلعب اي فرقه، وفرقه بتعمل حسابه قوي، ومعاه اعلام قوي، ومعاه اعلام بيهيئ، ومعاه اعلام بيعرف يظبط، ومعاه سوشيال ميديا باور ابن لذينه. احنا راكبين الكل على السوشيال ميديا وجبنا صفقات. فين الاداء؟ مدرب بقى اللي كان، اصل في ناس برضه وقتها كانوا ايه، اصل كولر معهوش صفقات يا اسلام فما تلوموش. بس يا بنت ما تتكلميش معايا، مش تتكلم معايا خالص في المواضيع دي. قلت لكم الموضوع ملوش علاقه بلعيبه، لعيبه جت، قلت لك حتى لو جبنا ميسي، وفاكر انت الجمله دي خلاص فيش روح. جبت لعيبه، طب نلعب، طب مدرب كفتاجي ما هو جاله لعيبه اهو، كفتاجي وبيألف وشاف الفرقه حتى بتلعب ازاي. الزمالك كان بيلعب بخمسه اصلا، الزمالك بيلعب 5-2-3 رسمي او 5-3-2، بيلعب بهم ان في خمسه ورا بيدافعوا دفاع صح، ثلاثه مدافعين باسم مدافعين، ونش وصلاح مصدق وحسام عبد المجيد وبن طايق وعمر جابر. عمر جابر بيدافع مع دونجا ومحمد شحاته اللي نازلين ورا، وحاطط عبد الله السعيد ابتدى يديله حريه في نص الملعب لما لقى الدنيا في نص الملعب سايحه. لعيبه ما بتاخدش قرارات، لعيبه بس عايزه بتروح التمرين تعملوا الله يخرب بيتكم، بتروحوا التمرين تعملوا وبتتعلموا والله يخرب بيكم. عايزين تطفشوا كوره تطفشوا عشان نخلص، عشان البشوات اللي بيروحوا يلبسوا بدل ويروحوا يتفسحوا ويخرجوا ويروحوا افراح. واحد فيهم يجيب جون يملى الاستوري عنده، تلاقي الاستوري عنده كله حروف صغيره عشان فرحان انه جاب جون الزياط، والاداء نيله. شخصيه الاهلي في الباي باي، والخوف مش على اللي جاي، الخوف على اللي بعد كده، على راي قفشه. الخوف مش على اللي فات، الخوف مش على التعادل، الخوف على اللي بعد كده. تاريخيا شخصيتك بتروح، جمهورك بيروح. مش هتكلم عن الجمهور، مش دعوه طبعا. بقينا من تالتة شمال بنهد جبال، 90 دقيقة من تالتة شمال بنهد جبال. لا بس فيها بنشجع الأبطال، فريق كبير، فريق عظيم، أديله عمري وبرضه قليل. لا حماس ولا حمية ولا تشجيع ولا قادرين، وعدده بس، وبنروح نتفرج. بقى في عيال تروح هناك تعمل فلوجات ويقول لك يومي النهارده ورا النادي الاهلي، تعالوا يا جماعه نشوف. ركبت من صلاح سالم ونزلت عند استاد القاهره ودخلت، وكان يامي الاستاد كان زحمه قوي، والدنيا كانت سو كولد اند سو سكسي. دخلت وقعدت في قاعه كبار الزوار، ولقيتهم يا جماعه حاطين ورق عنب بدبس الرمان تحفه. ودلوقتي اهو يا جماعه معلول بيسخن، وامام عاشور بيسخن، وبن شرقي خلاص ده سخن مولع. ايه الدنيا الجميله دي، وجون. بقينا بنحارب في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا بقت هي كده، صراع على مين الجامد ومين اللي هيعمل للاهلي ومين اللي هيعمل شو. هو ده بس اللي احنا واخدينه. لا الجمهور في مدرج عارف يرجع. بكره اللمه الحلوه تعود ويرجع جمهور الاهلي الحقيقي، جمهور اللي عارف قيمه المدرج، باذن الله يرجع تاني. النادي الاهلي يتصرف في قائد لمدرج النادي الاهلي بعلم النادي الاهلي، ويشوف الاجراءات بتبقى ايه. الناس كلها معاها داخله ببطايقها وداخله بفان اي دي، لكن هو في ناس ممكن تكون زي انا ما تدخلش بفان اي دي بقى. لا هو طبعا حاجه محترمه وحاجه كويسه وحاجه ده الصح وده الطبيعي واللي يتعمل. هو مش معلق بتاعه مش عارف ايه، انا مش معلش يعني مش هعرف، انا مش هعرف. حتى ما فيش عارفين هم جمهورهم بقى الدنيا ايه بقى، تشجيع وبيعملوا وبيسووا بتاع. شكرا للشباب اللي راحت وبتحاول تروح وبتحاول تعمل حاجه وبتعمل دخلات، ربنا يكرمهم. لكن احنا لسه في نقطة ناقصة كمان. النقطة دي مأثرة على ايه اصلا؟ على اللاعيبة ما بقتش خايفة.
لا خايفين من الناس في مدرج، ولا خايفين من الناس في السوشيال ميديا. السوشيال ميديا ليهم صحابهم، ولو مش صحابهم هنعمل لكم بلوك، ولو مش بلوك مش هنشوفكم، ولو مش هنشوفكم هنطلع نكسف جبهتكم، ولو مش هنكسف جبهتكم هنقول لكم، هنقول للشناوي والكهرباء يقول لهم يلا خرجوا محمد رمضان، ولو مش هنعرف نعمل كده مش هندخلكم مش عارف فين، ولو مش هنعمل كده فمش هنسأل فيكم. الشخصيه يوم عن يوم بتروح حتى لو كسبت بطوله. اسمع المفيد. الفني بالنسبه لي في ماتشات تكسب ولا تلعب. انت لا تكسب ولا عارف تلعب. مفيش حاجه اسمها كده. في ماتشات بتكسبها بشخصيتك، بتكسبها بالخوف، مش تلعب ولا تكسب او تكسب ولا تلعب. في ماتشات اهلي وزمالك انت نازل تكسبها بانك يخليهم يعملوا بالبي. ما بقتش عارف حتى مع فرق صغيره بقت تهاجمك، كله بقى عنده الثقه عليك، كله لو دافع هيعرف يغتت عليك. تكسب سكور لفرق فين وفين لما بتبقى، حتى لو كسبت فرق سكور والله العظيم ما ده طبيعي، ده الاهلي اصلا. تكسب سكور ده مش انجاز يعني، لما انت تقول الحق ده انجاز. طبيعي النادي اللي يكسب اثنين وثلاثه طبيعي. ده مش الطبيعي ان يبقى مستوايا كده وشخصيه لعيبتي كده وكباتني ما فيش كابتن ولا في قائد ولا في عقوبات لمحمد شوقي على المستوى ده. التعادل ده غير زي بقول لك يثبت لك ان انت لسه انت قيمتك هتفضل محفوظه. شخصيتك بتضعف لكن قيمتك محفوظه قدام الناس دي، ان التعادل هم كلهم طالعين فرحانين بيه وانت الاهلاوي الزعلان، واحنا نزعل على تعادل عشان الناس تعرف ان احنا مش البيب بيب ولا اللماليم ولا مش عارف الزلو. انت عارف نفسك ايه؟ انت عارف نفسك. اقول لك انتوا بيب بيب، يلا انتوا بيب بيب، احنا اللي بنحب الكوره، ما احنا بس لو ماتش لعبناه وحش وكسبنا بنزعل. طب ده انت متعادل وكنت عادي وما كنتش حلو واو وفرحان طاير اهو، ماسك الديل بتاعك وعمال تلف بيه، صح ولا ما حصلش؟ مثلش وتأفور. لان محدش حافظكم في مصر الا انا. حته اصل احنا الكوره بالنسبه لنا متعه وبزيز، واصل جمهور الزمالك بيحب يشجعنا علشان نكسب مش علشان نكسب. طب ده انت تعادلت وجمهورك قلع اللباس يا زيزو، انت زيت عليهم تديهم بالشبشب، انت كده كده جدوا لك ب 80 مليون ولا ب 90 مليون. تدخل كابتن محمود الخطيب. محمد شوقي ما تصاحبش اللعيبه، هاتوا مدير فني مع هاتوا مدير فني غير الميكانيكي اللي عندنا الفاشل الجبان اللي عندنا، اللي كل كورته جبن، وكل كورته دفاع وبيدافع غلط، وكل كورته عند وتأليف ودبيس ومش عارف اعمل ايه وجبان. وكان حلم حياته انه يلعب باكرم سته بس قال لك يلا خلينا ناحيه اليمين، تأليف في التشكيل، تغييرات متاخره. مدرب عنده مليون حاجه وحشه لكن الهبيده يفضلوا شايفين ان هو كويس. هات مدرب عام واحد واثنين. كان عندنا مدرب ومساعد مدرب، وهقولها تاني، كان عندنا علاء عبد الصادق وطارق سليم، كانوا دول بيبقوا في اداره الكوره. كان عندنا حسام البدري واسامه عرابي وعلاء ميهوب واحمد ناجي، تقيلات وقدام النادي الاهلي كانوا يبقوا موجودين على الدكه. الاجنبي ومحلل اداء ويقعد ماسك لي كشكول قال ده محلل اداء. بخرب بيت التكنولوجيا اللي دخلت في الكوره والسوشيال ميديا اللي الكوره دلوقتي بقت ايه؟ شهاده ايه وبي وسي او الدي. الكوره دلوقتي مش عارف لازم تاخد ايه وتطور منين. الكوره اتطورت يا اخو في داهيه بقى يا عم. اتطورت انت عندك حاجه اتطورت ولا حاجه بتتطور؟ الكلام ده في اوروبا برضه. اوروبا يعني كوره يلعب كوره كويسه. الكوره اتطورت في ايه؟ الكوره اتطورت ده بره في اوروبا حكام بيعملوا كوارث، لعيبه بيعملوا كوارث، مدافعين بيعملوا. ماجواير ده مدافع مثلا يعني. ماتش على فكره الماتش بتاع النهارده كان بتاع مانشستر يونايتد وايفرتون، كان بتاع امبارح ايفرتون، في ضربه جزاء في الاخر على ماجواير كارثه. حد بقى قال لك اصل المدافعين لعيبه بتبقى في اوروبا ضايعه، لعيبه نص ملعب في اوروبا ضايعين وبيلعبوا في انديه كبيره وتحس انهم عاديين يعني مش مبهرين. ايش بس ما تقللش دايما نفسك. انت في مصر كمان ما عندكش كوره بقى زياده. لنا الله في شخصيه الاهلي المهدوره. انا بايع الموسم مش عايزه. انا هفضل طول الموسم ادور على حاجه واحده بس، شخصيه النادي الاهلي من هنا ورايح. فنية هنتكلم فيها، التقييمات هنتكلم فيها، وهنحط في التقييمات الحلقات اللي جايه شخصيتك كانت عامله ازاي النهارده. ده الجديد. لاني انا مش بتاع ان انا اكسب بس ولا بتاع ان انا اكسب بطوله. شخصيه الاهلي راحه في 60 داهيه. خافوا على الاهلي وابتدوا بروزوا الجمله دي لان هي دي بتاعت المستقبل. لما يبقى المليونير اللي معاه فلوس وبيصرف يجي الهلفوت يعمل فيه كده ويتعادل معاه. وانا قلت لكم التعادل هيبقى هزيمه برضه ما صدقت. قلت لكم التعادل قللت المباراه، قلت لكم التعادل ده هزيمه والناس هيبان بعدها صداها على السوشيال ميديا حصل ولا ما حصلش. يعني ما ينفعش انت فريق بالوضع ده وتبقى نازل كل ماتش اهلي وزمالك 50 50 حتى لو انت حلو. حلو ووحش انا نازل الزمالك الله اعلم ايه اللي هيحصل. يا ابني انت مستواك احلى والله ما اعرفش. يا ابني الزمالك ضايع والله ما اعرف. الزمالك حتى لو حلو والله برضه ما اعرفش ممكن اخسر عادي. يا ابني طب العب اعمل اي حاجه. لا لا والله ما عنديش شخصيه حميه. هات الكرة اجري العب حميه. ما فيش حميه لا والله ما عندي. روح الفانيلا بلس 90. لا والله اسالوا عماد متعب على بلس 90. بلس 90 دي خلصت والله من ايام متعب خلاص خلصت. بلاش نتمنى رحيل كابتن محمود وبلاش نتمنى ناس تزعل مننا عشان الناس بتفضل تزعل مننا في الاخر. لا اتصرف يا كابتن محمود في شخصيه الاهلي. انا مش عايز بطولات ولا هفضل اعد لك بعد ما تمشوا زي ما الناس عندك في الاداره بتعد البطولات. انا عايز اعد روح النادي الاهلي وقلب وشخصيه النادي الاهلي اللي رايحه في داهيه.
الاهلي فوق الجميع، قيمته لسه محفوظه من احتفالات العبايات، شفناها لسه قيمه الاهلي محفوظه، وهم عشان عارفين قيمه الاهلي بيفرحوا الفرحه دي. لكن احنا التعادل بالنسبه لنا هزيمه، لان احنا لا مليم ولا احنا زلو ولا احنا زيزي ولا احنا نادي هلفوت، احنا النادي الاهلي، ففوقه يلي ماسكين النادي الاهلي لعيبه ودكه واداره. سلام عليكم.